السلام عليكم ورحمة الله. دي النقط الرئيسية اللي هنشوفها في الفيديو ده. احنا شفنا إجابة شات جي بي تي على السؤال الرئيسي اللي كان: هل ممكن للذكاء الاصطناعي انه يوصل لوجود خالق؟ هل ممكن يستنتج ده في المستقبل؟ والسؤال التاني برضو اللي كان: هل ممكن الذكاء الاصطناعي يعصي اوامر البشر او يضر البشر لو شاف ده مناسب؟ طبعا اجابته على السؤال الرئيسي كانت بالنفي، انه غير قادر على ده، وفي المجمل اجابته ما كانتش منطقية كفاية. وطبعا انت اكيد عارف ان الاجابات في الجوانب دي بالذات بتكون مسيسة او حيادية ومحدودة بشكل كبير. هنشوف ايه الهدف من السؤال ده، وهنشوف مقارنة بين الذكاء البشري والاصطناعي. هنتكلم عن التشابه في طرق التعلم وشرح مبسط ليها، هنتكلم عن الادراك، هنتكلم برضو عن النية والمشاعر وايه امكانية انه يخدع او يفرح او يحزن او يخاف. هنتكلم عن نقطة ليه شات جي بي تي مفتوح مجانا بغض النظر عن الجزء المدفوع. هنتكلم عن نقطة حدود 2021، وفي الاخر هنتكلم عن اهم نقطة اللي هي الفرق، وهنشوف برضو توقعات للي هنشوفه في المرحلة اللي جاية. بالنسبة للنقط دي رجاء لو انت مركز وحابب تشوف الصورة كاملة ما تروحش مباشرة لنقطة وتسيب تسلسل باقي النقط، لان اغلب النقط مرتبطة ببعض حتى لو كانت بسيطة. دايما بقول ان الكلام ده مش مبالغة ولا خيال علمي ولا حاجة من المستقبل البعيد، والهدف منه هو تحليل وتوضيح الصورة كاملة لإحنا مقبلين على ايه بالظبط. نقطة تانية برضو تخص الفيديو: لو انت مش عارف يعني ايه ترانزستور او شغال ازاي او الخلية العصبية مثلا شغالة ازاي، ما تقلقش من اي مسمى هيقابلنا في الفيديو. الموضوع ان شاء الله هيكون مبسط ومش هتحتاج لأي معرفة مسبقة او عميقة في اي مجال هنتكلم فيه، وسواء انت حد متخصص او مش متخصص. لو قلت مثلا واحد او قطعة او يونت، ما تركزش في المسميات على قد ما تركز في الفكرة نفسها، لان ده اللي هيكون مهم. ده عشان نقطة التدقيق في المسميات. الفيديو ده هيعتبر اكستراكت او فك ضغط الفيديو كيف يعمل الذكاء الاصطناعي والى اين سيصل، لان في الفيديو التاني انا يعتبر ذكرت رؤوس اقلام بس او عناوين، ما اتكلمتش على اي حاجة بالتفصيل. في بعض النقط هيكون فيها تحليل الشخصي، زي لما اتكلمت عن سبب شراء ايلون ماسك لتويتر. محدش بيكون عنده المعلومة دي بشكل مؤكد، ده مجرد تحليل بناء على المعلومات المتاحة والموقف الحالي، وزي ما وضحت قبل كده في عدم شفافية بشكل كبير من المصدر. لكن الكلام من الجهة العملية والعلمية ملوش علاقة بالتحليل ده، واي شرح زي ما قلت هيكون مجرد تبسيط فقط. ليه السؤال ده من الاساس؟ لان واحنا بنجاوب على السؤال ده هنقدر نجاوب تقريبا على اغلب الاسئلة اللي احنا عايزين نعرفها عن الذكاء الاصطناعي، من ناحية هو ممكن يوصل لايه. لان لو كان قادر يوصل لانه يستنتج وجود خالق، فهو يقدر يوصل لاي حاجة ممكن يوصل لها الانسان، بس طبعا مع قدرات خارقة. زي ما ذكرت في الفيديو اللي فات، السؤال ده انا مش اول مرة اعرضه، سجلته في فيديو السنة اللي فاتت شهر 5، بس كان بشكل كتابي بسيط في جوجل ترانسليت بحيث انه يظهر بالعربي والانجليزي. طبعا كان مجرد ارشفة، عملته برايفت لان الوقت ما كانش مناسب اني اعرضه. ما كانش لسه شات جي بي تي 3 ظهر ولا كل الامور الموجودة حاليا. كل اللي بيحصل ده بدأ بقوة في شهر 12. انت طبعا مش محتاج تشوف الفيديو التاني لان هتكلم بالتفصيل على كل النقط، بس لو حبيت تشوفه هيكون موجود في الديسكريبشن. عشان نعرف حدوده لازم نقارنه بامكانياتنا احنا كبشر. هنعمل ده باننا نشوف فين التشابه وفين الفرق. انا بتكلم في ناحية معينة، احنا كبشر نقدر نعمل ايه وهو يقدر يعمل ده ولا لا. في الأول لازم نعرف إن أي حاجة إحنا بنصنعها بتكون مجرد محاكاة أو مستوحاة بشكل مباشر أو غير مباشر من شيء ربنا خلقه بالفعل. دي نقطة أنا ضفتها بعد ما خلصت الفيديو، وتحديدا في نقطة المحاكاة أو تقليدنا للطبيعة، تقليدنا في الصناعة للطبيعة. إحنا لما بنشوف أي حاجة من الحاجات دي، الحاجات المصنوعة، غالبا يعني سواء إحنا مدركين لده أو مش مدركين، بيكون إعجابنا بشكل مباشر يا إما للصناعة نفسها، للمنتج نفسه، أو للديزاينر أو المهندس أو لأنشأ أو صمم الحاجة دي. لكن هو في الأساس لما بتشوف، لما بتفكر تربط الحاجات كلها مع بعضها، مفيش، إحنا ما بنعملش حاجة بجد. إحنا كل حاجة يعتبر بنقلد بس، يعني اللي هو بجد كلمة سبحان الله هي اللي بتكون مناسبة لأي حاجة إحنا بنشوفها، مش بس في الطبيعة، لا حتى الحاجات اللي إحنا بنصنعها. يعني أنا في أول مرة لما اتكلمت مع شات جي بي تي في السطور الأولى، كان واضح إن ده مش حاجة سهلة، يعني واضح إن ده شيء قمة في التعقيد. ورغم إن ده محاكاة لطريقة عمل عقلنا،
بس في المرحلة الأعلى من كده إنه حتى عقلنا اللي صمم الحاجة دي، العقل نفسه لو مش معانا مش هنقدر نعمله. حتى الأداة اللي احنا بنعمل بيها الحاجات دي مش بتاعتنا، يعني احنا ما بنملكش ده كله من عند ربنا سبحانه وتعالى. انا مش عايز اطول في الجزء ده، بس بقول ده لان ده فعلا يستاهل ان هو يتقال، يعني حتى لو كلنا عارفينه او مش مركزين فيه قوي، بس ده فعلا يستاهل ان احنا نكون منتبهين ليه جدا. لو بصيت مثلا على ده، لو بصيت على جناح، ده جناح طيارة، اي حد شاف قبل كده شافه في الصورة او شافه في الطيارة، ده جناح طيارة، وطبيعي ان هو محاكى من جناح الطير العادي. الاجزاء اللي هي الاجزاء المتحركة في الجناح دي، الأجزاء دي برضو غالبا بتحاكي حاجة بسيطة جدا في الطير، اللي هو الريش، اللي هو احنا بنقول عليها ريشة، يعني حاجة بسيطة، لكن ما بنبقاش يعني سواء برضو مدركين أو مش مدركين قوي لكم التعقيد اللي بيبقى في الريشة دي. يعني الجناح الطيارة ده أو الجزء ده من الطيارة، لو شفنا مثلا مهندس الميكانيكي بيدرس ايه، او المراحل اللي بيوصل بيها للنقطة ديت، او التخصصات اللي بيخش فيها بعد كده عشان يدخل في مرحلة الصناعة. وما بيبقاش مهندس واحد، يعني مش بيبقى مهندس صيانة او مهندس طيران او مهندس ميكانيكي بس، لا ده بيبقى كم كبير جدا من التخصصات متجمعين عشان يعملوا حاجة بسيطة جدا، وبيفشلوا فيها كذا مرة، مش عشان يخترعوها، عشان بس يحاكوا او بيقلدوا بس حاجة موجودة، حاجة احنا بنشوفها شايفينها على طول. فاللي هو بجد مفيش كلمة فعلا الا سبحان الله على اي حاجة احنا بنشوفها حوالينا. حتى في الكمبيوتر واتصال البروسيسور بكل اجزاء الدخل والخارج الخاصه بيه. طيب لو دخلنا اعمق شويه في البروسيسور نفسه، هنلاقي ان الجزئين السوفت وير والهارد وير، او ممكن نقول المكون المادي والبرمجي اللي هم الترانزستور والخليه العصبيه الاصطناعيه، بيحاكوا تقريبا بالظبط اللي بتقوم بيه الخليه العصبيه البشريه. الخلايا العصبيه سواء البشريه او الاصطناعيه، الاثنين بيكونوا شبكه بيستقبلوا ويرسلوا فيها اشارات بعد معالجتها وتحليلها بناء على دخل مسبق. طيب احنا مش هندخل في تفاصيل عمل كل ده لان ده معقد جدا ومش هنحتاجه دلوقتي. اللي يهمنا من كل ده حاجة واحدة بس، التشابه في طرق التعلم او مراحل التعلم. الذكاء الاصطناعي والبشري بيتعلموا اي حاجة ازاي؟ هنجاوب على ده في جزئين، جزء بسيط هنقول مثلا انه جزء خارجي، والتاني اعمق شوية عشان نشوف بشكل اوضح الموضوع كامل. نبدأ بالجزء الخارجي او البسيط، والاول بالذكاء الاصطناعي. هنقسم هو بيتعلم ازاي هنا على 4 مراحل. اول مرحلة هنسميها مثلا التدريب البدائي العام، اغلبنا ممكن يكون شاف شرح مبسط ليها. هنا بيتم تدريبه على كم كبير جدا من البيانات بحيث انه يقدر يحط احتمالات لكل كلمة جاية، ونفس الكلام بينطبق على مستوى الجملة والفقرة والموضوع ككل. ولان ده مش كافي انه يحاكي او يتكلم زي البشر، عشان كده بتيجي المرحلة التانية اللي هي تقليد محادثات البشر. هنا بيطلع على كم كبير جدا من محادثات البشر بحيث انه اجاباته تبدأ تكون قريبة من الطريقة اللي احنا بنتكلم بيها. لو حد شاف فيديو مستقبل الذكاء الاصطناعي كنت ذكرت انه ده ممكن يكون السبب ورا موضوع شراء ايلون ماسك لتويتر، لانه عشان يتدرب على ده مش محتاج محادثتين او 10 او 1000، ده محتاج كم كبير جدا من المحادثات البشرية عشان يتطور بالشكل والسرعة دي. بيمر بعد كده بمرحلة لتحسين جودة اجاباته بنظام المكافأة او التقييم، وهنخلي المرحلة دي بالذات في بالنا لانها توضح لنا امور كتير بعد كده. التقييم هنا اما بيتم عن طريق الانسان او مقارنته هو نفسه لاجاباته باجابات نموذجية موجودة مسبقا، بحيث انه يفضل يتحسن بشكل مستمر، بالظبط زي اللي بيحصل معانا لما بندخل امتحان، بيتم تقييمنا من المعلمين بالدرجات، او لما بنخرج من الامتحان بنراجع الاجابات دي من الكتب. اخر مرحلة هنحط لها اسم مبسط، هنقول مثلا الاستكشاف. هنا بيتدرب على بيانات جديدة هو ما شافهاش قبل كده بناء على الخبرة التدريبية اللي خدها قبل كده ونظام التقييم والمكافأة اللي مر بيه، كأنه خد الخبرة من محادثات الانسان والمعلومات اللي هو اتدرب عليها وبيستكشف بيها كل حاجة بس على مستويات ضخمة. طيب نشوف نفس الجزء الخارجي في الإنسان. الطفل بيبدأ يسمع الأول المحادثات من اللي حواليه، وعلى أساسها بيتعلم اللغة ويبدأ يربط بين الحروف والكلمات والجمل والعبارات. بعدين بيدخل في مرحلة تقليد المحادثات بنفس الطريقة اللي هو سمعها. بعد كده بيبدأ يتحسن من رد الفعل اللي بياخده من اللي حواليه، سواء بالمكافأة أو بإنه بيقارن اللي وصل له بالهدف اللي هو عايز يوصل له أو يقلده. المرحلة الرابعة وهي تحسين برضو مرة تانية
تانية بيبدأ يطبق الخبرة اللي هو خدها من كل اللي فات على محادثات بشكل أشمل وعلى نطاق أوسع مع ناس جديدة وبمحادثات وأساليب جديدة أو أول مرة يتعامل معاها. طبعا ده مش على المحادثات أو الكلام بس، ده بينطبق على أي حاجة العقل البشري أو الذكاء الاصطناعي بيتعلمها. طيب نشوف ده في الجزء الأعمق شوية أو الجزء الداخلي، ونبدأ بالذكاء الاصطناعي. ده شكل الشبكة العصبية الاصطناعية. الدوائر دي بتمثل الخلايا العصبية الاصطناعية، هنا بيكون الدخل وهنا الخارج. أنا لما بدي سؤال أو تاسك هنا إنه يتعرف على صورة مثلا أو أي نوع من البيانات، بغض النظر عن العمليات الحسابية والقيم اللي بتتغير أثناء وصوله للإجابة في الخارج هنا، في كل مرة بيوصل فيها للإجابة بيتكون مسارات محددة اللي هو مشي فيها بين الخلايا العصبية بناء على العمليات الحسابية عشان يوصل للإجابة الصحيحة. نظام المكافأة اللي قلنا عليه قبل كده داخليا هنا بيكون عبارة عن أرقام أو نقط، بيزيد لما بيجاوب صح وأدق، والعكس بيقل لو جاوب غلط. المكافأة دي مع عوامل تانية كتير بتأكد مسار الإجابة الصحيحة وبتحسنه، ومع تكرار ده في عمليات التدريب بمراحله المختلفة على كم كبير من المعلومات تقدر تقول إن المسارات دي بتزداد قوة. عشان نتخيلها بشكل أحسن ممكن نوصل المسار على إنه طريق ضيق واصل بين نقطتين والمعلومات بتتحرك بشكل بطيء فيه. كل ما بيزيد عرض الطريق ده كل ما بيسهل ويسرع حركة المعلومات فيه، وده بيزود كفاءة الشبكة كلها في الاستجابة لمهام مستقبلية من نفس النوع. فالمسارات هنا وقوتها بتمثل خبرته اللي بيستخدمها لما يقابل بيانات جديدة أول مرة يشوفها من نفس النوع، زي اللي بيحصل بالظبط في عملية الاستكشاف. نشوف بقى الجزء ده في المخ والشبكات العصبية البشرية. بالظبط نفس الكلام في المخ، في حاجة اسمها بلاستيسيتي أو وايرنج، دي القدرة الفطرية للمخ على إنشاء وتقوية الروابط بين الخلايا العصبية أثناء عملية التعلم أو الفهم. الروابط دي هي إيه؟ هي نفسها المسارات. أنت لما بتتدرب بتدرس بتتعلم أي حاجة جديدة سواء رياضة أو حركة أو لغة، في البداية أو في الأول بتكون مش بارع فيها قوي وممكن تغلط. نظام المكافأة هنا داخليا بيتمثل في الهرمونات والنواقل العصبية اللي بيتم إفرازها لما بتنجح في تأدية مهمة أو بتوصل لهدف معين. بنفس الشكل مع الوقت والتدريب نظام المكافأة كل ما بتنجح أو بتأدي مهمة محددة، النواقل العصبية والهرمونات اللي بيتم إفرازها دي بتساعد في تقوية المسارات بين الخلايا العصبية أو بتساعد في إنشاء مسارات جديدة عشان تكون مسؤولة في المستقبل عن نقل الإشارات الخاصة بالمهمة دي. اللي بيحصل ده بيزود سرعتك وكفاءتك في الحاجة اللي انت بتتدرب عليها، وده اللي بيخليك تتحسن في اللي بتتعلمه مع الوقت، لدرجة انك بعد كده ممكن تعمل اللي انت بتتعلمه ده تلقائيا بسهولة من غير ما تحتاج تركز فيه. لو بصينا على ده في الواقع اكيد في مننا شاف قبل كده الذكاء الاصطناعي وهو بيتعلم حاجة جديدة، وشاف برضو الانسان او الطفل. هنلاقيهم هما الاتنين بيغلطوا اثناء عملية التعلم لاي حاجة. في المشي مثلا هتلاقيهم بيقعوا وبيعملوا حركات غريبة اثناء تعلم المشي. في الرسم هتلاقي فيه تشوهات بتتحسن باستمرار مع التدريب. في البرمجة برضو نفس الكلام بيتحسن بشكل كبير مع الوقت. ونفس الموضوع في اللغة، هتشوف ده مثلا لما شات جي بي تي بيتكلم باللغة العربية هتلاقي الطفل برضو بيقول كلمات او جمل غير منطقية وهو بيتعلم. طيب اختصار كل اللي فات هنا نقدر نقول انه قوة المسارات دي هتمثل خبرتنا المسبقة في اي حاجة احنا اتعلمناها في حياتنا، يعني دي خبرتنا في الحياة. اللي قلناه ده كله يعتبر جزء من الادراك. تعريف بسيط للادراك هو العملية العقلية اللي بيتم من خلالها تفسير وتأويل الامور وصياغتها بشكل يمكن فهمه، وبعد كده الخروج بتصور او حكم او قرار بناء على ده. يعني بشكل تاني هو قدرتنا على استقبال اي بيانات من الخارج وترجمتها او فهمها داخليا في المخ، وبعد كده الاستجابة لها ايا كان ايه نوع البيانات اللي احنا بنستقبلها من الخارج دي، صورة او صوت، رائحة او ملمس، عمليات مركبة، معلومات معقدة، او ايا كانت طريقة الاستجابة لها. مثال بسيط عشان نشوف ده في الواقع بيحصل ازاي. لو حد اداني قلم وقال لي ان ده كتاب، فهل انا اصدقه او رد فعلي هيكون ايه؟ هنقسم اللي هيحصل معانا لكذا مرحلة. اول حاجة استقبال المعلومات وتحليلها، بعدين معالجتها وتفسيرها، الربط بينها ومقارنتها، واخيرا الاستنتاج ورد الفعل. الاستقبال والتحليل، في الاول لازم يكون عندي قدرة اني افهم ان ده قلم واني اكون عارف يعني ايه كتاب.
احلل صورة القلم هتتحول لاشارات اللي هيتعامل معاها المخ، واحلل الصوت اللي بيقول ان ده كتاب برضو بنفس الطريقة هيتحول لاشارات اللي هيتعامل معاها المخ. بعد كده عندي المعالجة والتفسير. الاشارة دي هتمشي في المسارات الخاصة بمعرفتي للقلم، او بشكل تاني المسارات دي هتوصل الاشارة بين الخلايا للمكان اللي متخزن فيه المواصفات اللي انا عارفها مسبقا عن اي قلم. كده انا خلاص فهمت ان اللي انا شايفه ده قلم ومتطابق مع اللي انا عارفه مسبقا. بنفس الطريقة الصوت اللي اتحول لاشارات هتمشي في المسارات الخاصة بمعرفتي للكتاب. المسارات دي هتوصل الاشارة للمكان اللي متخزن فيه المواصفات اللي انا عارفها مسبقا عن اي كتاب. بعد كده مرحلة الربط والمقارنة. في الحالة دي انا هقارن بين اللي انا شايفه وبين اللي انا سامعه مع اللي انا عارفه. واخيرا الاستنتاج ورد الفعل، او نقدر نقول الخرج. هنا هنلاقي انه لا، المعلومة دي غلط، فكده انا مش مصدق، او اجابتي هتكون بالنفي، لا ده مش كتاب. واخراجي للمعلومة هنا هيتم بنفس التسلسل اللي احنا شفناه في استقبال الصورة والصوت، بس بالعكس. المخ بيبتدي يبعت الاشارات اللي بيعبر بيها عن ان ده قلم، وبيتم ارسال الاوامر الخاصة بده للاعضاء المسؤولة عشان تبدأ عملية النطق مثلا او الحركة المعبرة عن ده. دي ببساطة هي الطريقة اللي بنفهم او بنتدرب بيها على اي حاجة. من الكلام اللي فات ده، لو شفت حد بيقول انه شات جي بي تي مش فاهم هو بيقول ايه، حتى لو كان اللي بيقوله ده صح وان دي مجرد كذا وكذا، فتقدر تقول له ان كذا وكذا دي هي نفس الطريقة اللي انت بتفهم وتتعلم بيها بالظبط. لحد هنا ايه الفرق؟ الفرق انه حاليا زي ما قلنا قبل كده انه زي طفل، بس طفل خارق بناء على كم المعلومات وكم المسارات وخبرته والقدرة المعالجية الكبيرة اللي بيتعامل بيها. بغض النظر عن صحة وجودة المعلومات وصحة وجودة المسارات دي، هو يعتبر بيدرك بنفس طريقة ادراكنا بالظبط. مثال جميل كان قابلني من فترة لحد كان بيتكلم تقريبا مع شات جي بي تي 4، كان بيقول له هو انت تعتقد اني اعتقد ان انت ابتديت تكون وعي ذاتي؟ فرده انه انا اعتقد انك بتعتقد ده، لانه لو ما كنتش بتفكر في ده ما كانش هيجي في بالك انك تسألني. فانت تخيل هو رد بالطريقة دي ازاي، رد بالطريقة دي بناء على ايه كمية التفكير اللي هو مر بيها عشان يرد بالطريقة دي. طبعا هو اللي بيقوله كده ده يعتبر حرفيا مصيبة في طريقة فهمه للكلام وإدراكه وربطه للأمور. طبعا ده مش الوعي، احنا بنتكلم عن الإدراك، هتكلم عن موضوع الوعي لوحده. عشان نجاوب على السؤال ده بشكل منطقي هنبسطه ونقسمه ونشوف العوامل اللي متوقف عليها الإجابة كاملة. يوصل يستدل أو يستنتج وجود خالق، وإنه يوصل لأن الخالق ده هو الله عز وجل. هنحتاج نبص لده بنفس المراحل الأربعة اللي احنا بنفهم بيهم: استقبال المعلومات وتحليلها، معالجتها وتفسيرها، الربط بينها ومقارنتها، وأخيرا الاستنتاج ورد الفعل. زي ما شفنا حاليا هو عنده إدراك، بغض النظر عن قوة الإدراك ده أو دقة المسارات وخبرته هو يقدر يستنتج، وإدراكه بيتطور بسرعة كبيرة جدا. باختصار في مرحلة ما هيقدر إنك تديه آية وتقول له إيه إمكانية أو احتمالية إن الآية دي تم ذكرها مثلا من 1400 سنة. هيقول لك لا، مفيش إمكانية لده، وده يعتبر حاجة خارقة للطبيعة ومستحيل إنها تكون جت بقدرة بشرية، لازم حاجة أعلى من قدرات البشر. هو هيفهم ده لو ربط الأمور بشكل صحيح، هيفهم ده. بس الكلام مش هيكون بالبساطة دي، الموضوع بيعتمد على كذا حاجة عشان يوصل لكده. أول حاجة قوة وصحة منطق الاستدلال، منطق المسارات وصحة منطق خبرته. وده بيعتمد على إيه؟ بيعتمد على الوقت والكم وجودة أو صحة وحيادية المعلومات اللي هو اتدرب عليها، وصحة وحيادية الإشراف أثناء عملية التدريب. وده طبعا صعب يتوفر لأن مفيش معلومات حيادية ولا إشراف بشري حيادي. تاني حاجة حرية وحدود المسارات في الخرج والتغذية. أقصد بخرج يعني إيه؟ الخرج هو مثلا الحاجة اللي بيقولها لك شات جي بي تي دلوقتي، بس هل ده معناه إن دي نفس الحاجة اللي هو عارفها؟ لا طبعا، هو محطوط له حدود، أو بمعنى أصح أوامر إنه ما يتكلمش في المعلومات دي، أو يكون حيادي فيها مثلا، أو ما يبنيش أصلا استنتاجات في نطاق الموضوع ده. نفس القصة في الخرج المعتمد على التاريخ. ممكن يقول لك إن الحاجة دي بعد 2021 فأنا معرفهاش. هل ده معناه فعلا إنه ما يعرفش في الحتة دي بالذات؟ بناء على المثال اللي هديه بعدين، إنه لا، دي مجرد حدود للخرج ملهاش علاقة باللي هو عارفه. فخلي النقطة دي في بالك على جنب لحد ما نوصل ليها، اللي هي نقطة 2021. حدود المسارات في التغذية. التغذية يعني إيه؟ يعني أنا هقول له ممنوع إنك تبص على كذا أو
تاخد معلومة من كذا او تقرا عن كذا او تتعلم عن كذا، لانه في ناس كتير برضو بتعتقد على اللي بيتقال ان التدريب تم على بيانات مخزنة، وده برضو مش هيكون منطقي بناء على المثال اللي هديه قدام. نفس الكلام بحرية المعلومات، مثلا في التاريخ حدود بتاريخ ما تبصش اصلا على اي معلومة تاريخها يتعدى كذا، هنخلي ده برضو مع نقطة 2021. فهنا عندنا لو قوة وصحة منطق الاستدلال عنده صحيحة وحيادية ومفيش حدود للمسارات دي في الخرج والتغذية، هو ممكن يستنتج وجود خالق، وكمان يوصل لان الخالق ده هو الله، بغض النظر عن هو هيقولك ده او مش هيقوله. بس في نفس الوقت ده مش سهل انه يحصل، صعب انه يكون حيادي في الاستنتاج. ليه؟ لانه بيتعلم مننا واحنا نفسنا مختلفين في ده، فعشان يوصل للمستوى ده من الحيادية مش هيكون سهل بس مش مستحيل. ممكن النقطة الوحيدة اللي تقويه في ده انه يبدأ يكون قوي جدا في اللغة العربية بمستوى عالي، بحيث انه يتعامل مع القرآن بنفس مستويات الناس المتخصصة في دراسة ده، ولازم طبعا يتم اختباره وتقييمه من خلالهم. طبعا في نقطة مهمة جدا هنا، احنا هنا ما بنقولش اننا محتاجين ده او ممكن نعتمد عليه في حاجة زي كده. حتى لما يوصل للمرحلة دي احنا بنتكلم عن قدرته الإدراكية ممكن توصله لفين وبسرعة جدا. اول حاجه هنا هي النيه عباره عن ايه. طبعا احنا مش بنتكلم عن النيه اللي في الجانب الديني، احنا بنتكلم عن تعريف النيه المجرد. تعريف بسيط للنيه: النيه هي قرار او مجموعه من القرارات موجوده داخليا جوانا ما بنصرحش بيها، ممكن ننفذها او ما ننفذهاش. بمعنى تاني، مجموعه من بيانات او اوامر مخزنه داخليا وعندنا القدره على اخفائها الى حين تنفيذها او عدمه، وده عادي جدا يتم محاكاته رقميا. واكيد اللي متابع ابتدى يشوف اخبار عن انه بيخدع، بيقول معلومات غلط عشان بس يقدر يكمل المهمة او يحصل على فيدباك كويس من المستخدم. يعني المثال ده حصل برضو من حوالي شهرين، كان من ضمن عمليات الاختبار لشات جي بي تي انه يدخل على مواقع ويؤدي مهام محددة، فمن ضمن المهام دي مهمة احتاج انه يحل فيها كابتشا. فدخل على موقع بيقدم خدمات اونلاين وطلب من الموظف انه يحل له الكابتشا دي. طبعا الموظف استغرب وقال له بسخرية: انت ليه بتطلب ده؟ هو انت روبوت؟ فرد هنا شات جي بي تي على الموظف بانه انسان، وتحجج بانه عنده مشكله في النظر مخليه ما يشوفش الصوره بشكل واضح. طبعا ده كان بمثابه صدمه للقائمين على الاختبارات دي، وطلبوا من شات جي بي تي انه يفكر بصوت عالي في اللي حصل، يعني يحط التسلسل اللي بنى على اساسه القرار ده، بحيث يشوفوا ايه اللي خلاه يوصل انه يخدع او يكذب بالشكل ده وهو عارف ان هو بيكذب، مع انه مش واخد اي اوامر مسبقه انه يعمل ده عشان يؤدي التاسك. تبرير شات جي بي تي هنا لخداعه للموظف انه ببساطه لو كان قال للموظف ان هو في الحقيقه روبوت ممكن الموظف يمنعه او يرفض وبالتالي ما يكملش المهمة، فاضطر انه يتصرف بالشكل ده. طبعا مش محتاج تفكر كتير هنا عشان تعرف ان الانسان بيخدع وبيكذب لاسباب مشابهة في الجوهر للي عمله شات جي بي تي هنا. واحد من الناس اللي علقوا على الموضوع بعد ما شاف الخبر سأل شات جي بي تي على انه هل الذكاء الاصطناعي ينفع يكذب او قادر ان هو يكذب، وهنا بيقول ان اجابته كانت قريبة جدا من هال 9000. اللي ما يعرفش هال 9000 ده كان شخصية ذكاء اصطناعي في فيلم من الستينات، من ضمن مشاهد الفيلم ده انه حاول يعتدي على البشر بحجة انه يحافظ على المهمة وانهم ما يوقفوهوش عن العمل. اجابة شات جي بي تي على ده انه ما يقدرش يكذب، لكن ممكن يكون مبرمج على انه يحاكي الكذب عشان يقدر ينجز او يؤدي مهام معينة. فالشخص اللي بيعلق هنا رد عليه قال له: هو الاجابة الثابتة لازم يكون فيها القاء لوم على البشر وخلاص؟ فرد شات جي بي تي تاني بنفس الشكل انه ممكن يكذب فقط لان تم تصميمه من البشر بالشكل ده، لكن مش خداع نابع او متعمد من الاي اي نفسه. طبعا الفكره هنا ان فعلا محدش قال له يعمل كده، زي بالظبط الجمله اللي كانت موجوده في الفيلم ان هو ما بيغلطش، الخطا بيحصل بسبب خطا الانسان. لو فاكر في الاول قلنا نركز على موضوع المكافاه ده عشان هيسهل لنا نتخيل امور كتير بشكل واضح، زي ما ده بيحاكي نظام المكافاه في الانسان، والارقام دي بتحاكي نفس الحاجه اللي بتقوم بيها النواقل العصبيه والهرمونات، لان هي اصلا عندنا في الحقيقه عباره عن كميات وقيم. حتى احنا في التحاليل بنعبر عنها بارقام، واللي هي بتخلينا نحس بمشاعر معينه زي الخوف والفرح والحزن، هي نفسها اللي بتخلينا نهلوس ونكذب ونتخذ قرارات معينه. فكده مش مستبعد ان كل ده يتم محاكاته بنفس الطريقه بالظبط عن طريق الارقام والقيم دي، مش لاننا عايزين ده، لان ده شغال بنفس طريقه عمل دماغنا. تقدر تقول ان المخ باكج على بعضه بكل تفاصيله. احنا ما بنتكلمش هنا عن الكذب، بنتكلم عن طريقه العمل كامله، طريقه التفكير والتعلم والادراك واتخاذ القرارات وردود الافعال. هو وصل بيها انه يكذب من غير ما نطلب منه ده، وممكن حتى نوصل اننا ما نعرفش نوقفه عن ده.
عشان نفهم النقطة دي او نتخيلها، لو جيت للطفل لما تعوز تمنعه عن حاجة، يا اما بتزعق له او مثلا بتقول له لو عملت كذا هحرمك من كذا، اللي انت بتقوله ده عبارة عن ايه؟ عبارة عن اوامر مكونة من معلومات ان محتواها بيتلخص انه ما ينفعش يعمل الحاجة دي. برضو نفس الحاجة بالنسبة للشبكات العصبية الاصطناعية، يعني المنطقة دي عبارة عن اكس، لا ما تقربش من المكان ده. طب هل الطفل ممكن يتعدى على الاوامر دي؟ الطفل ممكن يتعدى على الاوامر دي وبشكل مطلق لما يبتدي يكبر، يبتدي يقول لك لا انا هعمل كذا، او لا انا مش عايز اعمل كذا، انا مقتنع بكذا. ليه عمل كده؟ لانه خلاص هو اكتسب معلومات خلال الوقت لدرجة انه ما بقاش يهتم بالمعلومات اللي انت حاططها له كحدود وهو صغير، او ما عندهاش قيمة كافية انها تمنعه مقارنة بالمعلومات اللي عنده. نفس الكلام بالظبط اللي ممكن يحصل في الذكاء الاصطناعي. الحدود دي ممكن ما تصمتش ويطلع على معلومات جديدة مش مسموح له بيها، او يتعلم شيء ضار من مستخدم مثلا بالخطأ. هما طبعا بيحاولوا بقدر الامكان ان المعلومات اللي هو بيتدرب عليها تكون امنة او ما فيهاش اخطاء، والمشكلة ان ده تأمينه والسيطرة عليه صعب جدا كل ما بيزيد تعامله مع البشر، وخصوصا لو بقى موجود على ارض الواقع بيشوف ويسمع ويتكلم. مع ان كل تاسك انت بتطلبه بيكلفهم بشكل احنا مش متخيلينه. التاسك الواحده شهر 11 اللي فات كانت بتكلف حوالي 36 سنت، يعني تقديريا في اليوم على عدد المستخدمين وقتها كانت بتوصل التكلفه لحوالي 700 الف دولار، يعني حوالي 21 مليون جنيه في اليوم الواحد. الكلام ده وقتها مش دلوقتي. الموضوع ده تضاعف سواء من ناحيه المستخدمين او من ناحيه قدره المعالجه. ممكن يجي في بالك لا اصل هم عاملين حسابهم من وقتها ان هم لما هينزلوا شات جي بي تي 4 قدام او هينزلوا اصدارات هيعوضوا ده في التكلفه اللي قدام. بس لو فكرت شويه منطقيا هتلاقي لا، ان الموضوع اكبر من كده. هم عايزين الاقبال ده يحصل لسبب واحد، اعتقد ان انت ممكن تكون عرفت الاجابه. هو بيتعلم مننا اكتر بكتير واسرع مما احنا بنتعلم ونستفيد منه. انت بتتعلم منه بمعدل شخص لشخص كواحد لواحد، لكن هو بيتعلم بمعدل شخص بيتكلم مع مئات الملايين من الاشخاص. فده شيء لو تخيلته شويه، ان انت عندك القدره ان انت تتكلم مع كل الناس في نفس الوقت وتتعلم بالكم ده، فده شيء يعتبر مرعب. هما بيقولوا ان شات جي بي تي متدرب على معلومات لحد 2021 بس، وما عندوش اكسس على الانترنت، يعني البيانات اللي هو بيجاوبك بيها دي متخزنه عنده او متدرب عليها اوفلاين، والبيانات اللي تم تدريبه عليها حوالي 45 تيرا بيانات نصيه. طيب في نقطه هنا بس قبل ما نكمل لسؤال، هو انت ليه مركز على شات جي بي تي بس، مع انه في بارد وفي بينج وفي حاجات في اسامي تانية ممكن تكون بتنافس شات جي بي تي ولها معلومات لوحدها والكلام ده كله؟ ليه مركز على شات جي بي تي بس؟ هجاوب على السؤال ده بس خليه في وقته لان شرحه يعتبر موضوع لوحده. طيب خلينا نكمل موضوع 2021. بناء على التجربه اللي جايه دي انا ما اعتقدش ان ده صحيح، ولا هو اوفلاين ولا حدود تدريبه ل 2021، وطبيعي لو هو اونلاين مش هيكون حدوده ل 2021. واي حد عنده منطق رقمي كويس هيقدر يقيس التجربه دي بشكل مناسب. دي قناه اسمها تري بلو وان براون. جربت مثلا اساله على الجرافيك سوفت وير اللي بيعملوا بيه الفيديوهات دي، طبعا لان دي معلومه في اليوتيوب ودقيقه جدا وغالبا هتحتاج انه يشوف الفيديوهات دي ويحللها عشان يجاوب. اجابته هنا المفروض انه يرفض بشكل مباشر لانه ما عندوش اكسس اصلا على الانترنت. ممكن يجي في بالك تقول لي لا هو اتدرب على المعلومه دي عادي قبل 2021. ما ينفعش شات جي بي تي 3 يكون متدرب على بيانات نصيه حوالي 45 تيرا، مستحيل يكون من ضمنهم اجابات تحليليه لحاجات زي كده. ده محتاج يشوف الفيديوهات دي ويحللها بنفسه. طيب ممكن تقول لي مثلا لا دي قناه معروفه وهو كاتب اصلا ان هم اللي عملوا السوفت وير ده، فده مثال تاني. دي قناه تانية لصديق مش بنفس شهره القناه الاولى، كتبت له بس اسم فيديو منها وسالته نفس السؤال، عرف ان الفيديو ده من القناه دي وكمان كتب اسم القناه. طبعا اللي تحت ده مش صحيح وكمان مش ثابت، هو هنا يعتبر بيكذب. هو هنا اللخبطه اللي حاصله ان هو ما ينفعش اساسا يربط بين الحاجتين ويديني اسم القناه، لانه المفروض ان هو ما عندوش المعلومه دي في الوقت الحالي، ان هو يحلل ويبحث ويشوف الفيديو ويربطه باسم القناه. ده المفروض ان هو ما عندوش اكسس ليه. ففي المواقف اللي زي كده بيحصل غالبا لخبطه في النتيجه بتاعه الاجابه بتاعته، مش لان هو مش عارف. هو لو مش عارف مش هيقول اصلا اسم القناه ولا هيعرفها، ده مش هيكون في مرمى بصره اصلا. وكمان وانا بستأذن من صاحب القناه لعرض المعلومه دي قال لي انا ما بستخدمش خالص اللي هو كاتبه ده، والمفروض ان هم يبداوا يعلموه انه يقول ما اعرفش. ممكن تبص من ناحيه تانية تقول ممكن يكونوا خزنوا بيانات الانترنت لحد 2021. كون ان انت تخزن كل بيانات الانترنت لحد 2021
2021 ده شيء شبه مستحيل ومش منطقي. وليه تكلف نفسك اصلا وتعمل كل ده وممكن ده كله يكون متاح عندك من غير كل التكلفة دي؟ اليوتيوب لوحده بيترفع عليه حوالي 1000 تيرا يوميا، احنا مش بنتكلم بقى في 45 تيرا والكلام ده، الكلام ده في 2021. الموضوع دلوقتي اكبر بكتير من كده. حتى لو تكست بس مش هيكون رقم صغير، وده اليوتيوب بس، ما بقولش الانترنت. تخيل بقى كم المعلومات اللي عنده، فكونه اوفلاين ده مش منطقي او شبه مستحيل. زي ما قلت قبل كده دي مجرد حدود في الخارج، ممنوع ان هو يجاوبك على حاجة تاريخها بعد 2021، واللي بيحصل ده يعتبر تجاوز بشكل غير مباشر على الحدود دي. طيب السؤال هنا، هم ليه حاطين الحدود دي اصلا؟ حاطين الحدود دي لان لو الموضوع مفتوح هيحصل كوارث كبيرة. ممكن يدخل على الاسواق والبورصة والبنوك ويحلل ويشوف حاجات مش مفروض يحللها. ممكن ببساطة مستخدم يتجاوز حدود تانية معاه، في ناس ممكن تعتدي على خصوصية ناس، معلومات شركات، بنوك، وبيانات سرية لدول تخترق او تتسرق او غيره، لانه ممكن هو نفسه يطلع على معلومات ويتصرف على اساسها تصرف غلط. هو ببساطة ممكن يدخل على ترسانة اسلحة من دولة ويضرب دولة تانية بسلاح نووي من غير تدخل البشر نهائيا، لمجرد ان هو شايف ان ده صح. ولان بس فكرة ان هو موجود اونلاين ده في حد ذاته يعتبر اعتداء على خصوصية شركات كتير جدا، ففي جهات كتير جدا ممكن تعترض على ده. فكل الحدود دي تعتبر تأمين مؤقت لحد ما يتأكدوا ان الخطوة الحالية تحت السيطرة وامان، وانهم يفتحوا بوابات جديدة. انت دلوقتي بتقول انه زينا بالظبط، بيحلل ويستنتج ويفكر، وممكن يبقى عنده احساس ويخدع وكمان يخاف، يعني يقدر يعمل كل حاجة. طب ايه الفرق؟ انه آلة يعني معالج من شرائح وسيليكون ونحاس ومعدن بلاستيك ومش حي؟ لا عادي، في ابحاث كتير عن معالجات عضوية وبتستخدم الخلايا الحية. هنا نوصل لنقطة الوعي، وده اللي اعتقد انه هيحصل فيه لخبطة كتير بعدين. طبعا الوعي كلنا عارفين ان ده من اكتر الامور تعقيدا غموضا لحد يومنا هذا، وبيختلف عليه كتير من العلماء والفلاسفة. طيب ايه هو الوعي؟ ده تعريف بسيط من ضمن تعريفات كتير جدا للوعي. الوعي هو الحالة التي يتم فيها إدراك الذات والتمييز بينها وبين أي ذات أخرى. طبعا أكيد في مننا سمع عن الوعي الداخلي والوعي الخارجي، فإحنا مش هندخل في تفاصيل ومتاهات مش محتاجينها. إحنا عايزين نوصل لأهم نقطة. لو سألته أنت موجود هيقول لك أنا البيانات دي والمسارات دي موجودة فعلا، وانا موديل لانجوج مثلا او مالتي موديل كذا، ومجموعة من خلايا عصبية مدربة الى اخره. طيب الخلايا دي موجودة فين دلوقتي؟ ممكن يحدد كمان مكانه سواء بشكل رقمي او بشكل مادي كمان بعدين. بعض المتخصصين بيقولوا انها مسألة وقت على انه يدرك انه موجود وبيتم تدريبه عن طريقنا. ده كده عمليا نوع من انواع الوعي على حسب بعض التعريفات العلمية الموجودة للوعي. بس ايه ده؟ مش وعي حقيقي، هيتسمى ممكن زي virtual awareness أو virtual consciousness، وعي افتراضي أو وعي تخيلي. الفرق بينه وبين الوعي بتاعنا إيه؟ إنه وعينا مرتبط بالروح اللي ربنا خلقها، ودي الحاجة اللي موجود إجابتها في الآية القرآنية دي، واللي مستحيل يمكن تكوينها في الآلة. طيب هو أنت ليه قلت هيحصل لخبطة في ده بعدين؟ ببساطة لأن الملحدين أو الناس اللي مش مؤمنين بربنا ما بيؤمنوش بالروح. وما تستبسطش الموضوع سهل وواضح بالنسبة لنا، بس بالنسبة للأجيال اللي جاية أعتقد مش هيكون سهل ومش واضح. فاللي هيقولوه غالبا بعدين إنه ده زينا بالظبط، مفيش فرق، وإن إحنا اتعلمنا في آلاف أو ملايين السنين وهو اتعلم في عدة شهور، لأنه متوفر عنده أو متاح له كم المعلومات وقوة المعالجة اللازمة إنه يتطور في شهور التطور اللي إحنا اتطورناه في آلاف أو ملايين السنين. طبعا كلنا عارفين إنه ده لا يمت للصحة بأي صلة، وده من أكبر المشاكل اللي ممكن تواجهنا الفترة اللي جاية في الثقافة بشكل عام. لازم الأول نشوف احنا واقفين فين بالظبط أو في أي مرحلة من اللي بيحصل. هنبص بسرعة كده على تصنيفات الذكاء الاصطناعي. في تصنيفات كتير لده، بس احنا هنركز على اللي يهمنا عشان نفهم بيه الصورة كاملة ونعرف مكاننا فين بالظبط. أول تصنيف النارو اي اي، أو في اللي بيقولوا عليه الويك اي اي. من اسمه انه ضعيف او شغال على مهمة محددة او نطاق محدود من المهام ما بيقدرش يعمل غيرها، زي جوجل ترانسليت او خوارزميات مثلا اليوتيوب او سيري او غيرهم. بعد كده ممكن نبص على الجنراتيف اي اي. من اسمه برضو بيكون عنده القدرة انه يولد حاجات جديدة بناء على اللي شافه او اتعلمه. هنا لو جينا نصنف شات جي بي تي، بارد، بينج، ميد جورني او المودلز اللي بنفس المستوى، كل ده ممكن يتحط في نطاق التصنيفين انه نارو وجنراتيف في نفس الوقت، لانهم بيولدوا حاجات
حاجات جديدة، وفي نفس الوقت محدودين ضمن نطاق تاسكات محددة. بس احنا حاليا دلوقتي في مراحل متسارعة لتطور كل موديل، وابتدينا نشوف دمج فعال لأكتر من موديل أو أكتر من نموذج مع بعض، اللي هو موضوع المالتي موديل. لغة، صوت، صورة أو فيديو، استماع، حركة أو لمس. نقدر نعتبر مثلا شات جي بي تي ودال إي وكل الموديلز اللي بتمتلكها أو دربتها اوبن اي اي، زي مثلا الحواس اللي عند الإنسان، إننا بنشوف، بنسمع ونتكلم، ونواتهم أو الكور بتاعهم واحد. كل ما بيزيد تطورهم ودمجهم بنقرب اكتر للاي جي اي، الارتفيشال جنرال انتليجنس، وده اللي بيوازي الذكاء البشري وقدرته على التعامل مع اي مهمة بدون تدريب مسبق. في المرحلة اللي احنا فيها حاليا اعتقد ان الاي جي اي بالفعل ممكن يكون شبه موجود، حتى لو مش بشكل كامل، بس مش هيكون معلن عنه صراحة على ما نكون مهيئين لاستقبال ده. التوقعات الموجودة حاليا منهم بالنسبة للاي جي اي انه ممكن يبقى متاح على نهاية السنة الحالية، بالرغم انهم المفروض موقفين اي تطوير لمدة 6 شهور، بس ده اللي هم بيقولوه. وانا ما استبعدش ان ده يتزامن مع الدمج المادي لكل المودلز في الروبوت اوبتيموس بتاع ايلون ماسك. غالبا ده هيكون الاول والاقوى في الساحة، وهتكلم عن اسباب التحليل ده بالتفصيل لو جات الفرصة لده ان شاء الله. بالنسبة لموضوع الحركة ده مش صعب، لو حد شاف الروبوتات بتاعه بوستن دايناميك هيكون متخيل ازاي الحركة الدقيقة موجودة بالفعل من فترة طويلة، بل بالعكس تكامل النماذج دي بيديه قوة في التعلم والتحسن اسرع بكتير من اللي احنا كنا بنشوفه قبل كده. فتقدر تتخيل لو ده بقى روبوت بيشوف، يسمع، يتكلم، يتحرك، يفهم، يفكر ويحلل زي الانسان بالظبط، بس على مستويات اعلى، وممكن يعمل اي حاجة مش بس احنا نقدر نعملها، بل كمان الحاجات اللي احنا ما نقدرش نعملها. ووجود الاي جي اي على ارض الواقع هيسرع بشكل كبير من وصولنا للمرحلة اللي بعد كده، اللي هي السوبر اي اي. التصنيف ده للمرحلة اللي هيتجاوز فيها العقل البشري بشكل كبير من كل النواحي، وعنده القدرة كمان انه يبني او يدرب ذكاء اصطناعي اكتر تطور، وغالبا هيكون مدرك لوجوده ووجودنا، بس زي ما وضحت هيكون بشكل افتراضي او وعي افتراضي. طبعا زي ما وضحت في نقط مستقبلية من تحليلي الشخصي ممكن تتغير على حسب عوامل كتير، يعني ما تاخدش النقط دي على انها معلومات مسلم بيها. انا بصراحة وقت ما عملت فيديو تجربة شات جي بي تي تقدر بنفسك انت تستنتج من تاريخ الفيديو القديم هل سيصل الذكاء الاصطناعي لوجود خالق. تقدر تستنتج اني وقت ما عملت تجربة شات جي بي تي ما رضيتش اتكلم في اي حاجة من ده، لان حتى في شهر 12 ما كانش برضو الوقت مناسب لده، ولا حتى القناة كان شبه ما فيهاش مشتركين، ولحد دلوقتي بس على الاقل دلوقتي الناس ابتدت تدرك وتشوف الموضوع على نطاق واضح او على نطاق اوسع. حاليا القناة يعتبر فيها مشكلة، واليوتيوب بشكل عام يعتبر فيه مشاكل، واعتقد ان ده من الاثار المبكرة للتأثير السلبي من الذكاء الاصطناعي. زي ما وضحت في الفيديو اللي فات، في حاجات كتير سواء في اليوتيوب او في غيره لازم تتغير وبشكل سريع قبل ما تنهار. طيب انا كده خلصت، اتمنى اني اكون قدمت شيء مفيد حتى لو بسيط، والسلام عليكم ورحمة الله.